طال عمرك انا من طلعت ورع وانا عند البن صغير، ابوانا قبلنا جدانا وابانا شفت انت، وكنا طال عمرك نحول من وادي الدواسر الين جد هنا، ترى حول شهر او نص شهر، ما معنا سيارات على رجولنا وغنمنا معنا شفت انت، وناخذ لنا شهر 20 يوم 25 يوم هذا العقلين، وبعدين طال عمرك لما انتهى الربيع البل ما تجلس هناك بالجنوب، تحب ترجع مهما تمسكها خلاص يعني لازم ترجع، ونرجع حالتنا مر طال عمرك نلقى حطب ونشب، ومر ما نلقى الجله حق البل هذه الجله يسوون الجله وهي دمن الله يكرمكم دمن البل، كنا طال عمرك نجربه ونشب فيه وزين عليها قرصه، القرصه هو انتم عارفين القرصه طبعا، هذه طال عمرك حالتنا من اول، ونصدر طال عمرك نقطن على الماء، الماء يصيرون من اول البدو يقطنون على الماء، كيف يعني يقطنون؟ يقطنون طال عمرك ينزلون عليه كلهم، لان في القيض القيض طال عمرك ما عاد يقدر الماء صعب نقعد عليه شفت انت؟ حتى ونصدر لنا عند يا الشباب نصدر عند البل ناخذنا اربعة ايام، البل تاخذ اربعة ايام وخمسة ايام في القيض في القيض شفت نصدر من عندنا مسمى الريانية في الوادي شفت انت ونضم يلا على محول 120 يعني مثل نصدر من هالحين ولاظهرت الشمس لان جايين محلنا اللي فيه الرعي ونرقد على البعارين يعني في مسامه ونتعكس على ونرقد ويلا ساري هلب ساري لانه ساري حتى ما نذهب الى البعير بارك شبعان الفجر يعني انا كان عندي مجاهيم ابن مجاهيم شفت انت وسرت وخلتني بالحالي في خلا ها ويعني خفت خوف يعني انا توني بعد صغير ولا عندنا شيء في صحراء في المهمل المهمل هذا طلع في المثلث بيشه تثليث رنيه وادي الدواس الشرق شفت انت ولا يعني 120 كيلو ما عنده لا سيارات ما فيه ويوم صحيت لا ما عندي ابل سارت وهمل خلتني وجيت كعادي ارقى في نص البرق هذه اللي خفقت قلبي وكنت ابكي يعني صغير كنت ابكي خلاص ميت اعتبر من نفسي ميت ويا الله يرحمني لا والله في واحد من جماعتنا عند ابله ها لين اشوفه وانا مشرف الى برق هملتها طبعا ما لقيتها الا على العد العد وردت سارت وردت على العد هذه قويه شفت انت وكنا نفتي بالجوع التمر ما نلقاه هم ذي الحين نحمد الله الله يعز دولتنا كان شوف البل مجنونه حتى لو اخوك والمهم في ربعنا وردوا على الماء زين ذاك الولد هو عمه الشايب طبعا البل تداحم على الحوض وبعض البل ينطل بعض البل يعني القويه والطيبه تروح الحلاوه ويطيش رعيها المهم زعل عم الرجال لا وجاء واحد غير قال حط حوضك مع حوض ولدي حط الحوض يوم حطه طرت بالله خذ الله يكرمكم المغراب وكبه في الحوض وليه هم متشابكين الولد وابوه عمه متشابكين هو وياه ماسك العمه يزحم برحمه من الحوض هذه طال عمرك البنت ترى مجنن شفت انت وكان طال عمرك في شيبان عندنا اخوان وكان يتعبون في اللبن يتحالبون شفت واحد منهم حط هنا صميل تعرفوا الصميل ولا ما تعرفون صميل زي القربه دخلها بين ذوبه زين وصار يحلب ويخليه يصب مع كمه يغش اخوه يعني الرغوه طبعا تطلع على طول ما الرغوه يوم جت سريعه فزرقه يوم زرقه طال عمرك لا يصب فيها ماء فعلومها واجد يقولون طال عمرك قصه شايب بعد له خذها الملك خالد الله يرحمه زين هذه ابكت ناس واجد زين وقعدت طال عمرك والله ما ادري كم سنه وجاك الشايب عند الملك خالد الله يجعلها في الجنه وملوكنا كلهم المسلمين ويوم جاوا قالوا يا فلان حكون عليها يعني يتمازحون معه اذا كان جات كبلك ترى بنعطيك اياها بس قال انا بصيح بس صيحتين والثالثه اذا ما جات كلها انا ما عاد ابغاها طبعا الملك عنده المهم الرجال استعد لها طال عمرك وقام يصيح الصحه الاوله البل ترى ذكيه اذكى شيء شفت البل هذه لو تحط لك تشرب لك من ماء ها وتضيعها انت تروح فين تجي بيتك اللي انت بانيه مو بطيء البيت اللي تمرح فيه
رضعنا جينا عج والعان ما عندنا سيارات خلاص نشيخها لو عانى هذه تبنى عليه والعج ما تفيدك. فصاح الله يرحمه توفى كذا على البليه يوم صاح سنتت شوف شو الصوت هي سمعت الصوت ذا سمعت مبطي صاح الثانيه التفتت الثالثه جاتك هجيج كل ابوه لقيت الملك طبعا العالم بتت وهو قاعد يبكي وجت لين جت زي المبروك هذه افلا ينظرون الى ابلي كيف خلقت هذه طال عمرك نسيت الدنيا كلها لقيت عند البلد اللي تشوف نسيت العالم نسيت النسوان نسيت العيال خلاص يبقى بك ابوه وانت تشوفون التجار كما تواهدن عليها شفت انت هذا من فضل رب العالمين ومن فضل دولتنا الله يعطيهم العافيه كل ابوهم ويشر امورنا كل ابوه والمسلمين كلهم.